السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. كي راكم حباباتي وكي راكم خياتي؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ جيتكم فيديو جديد ونهار جديد، جيتكم مع هذا الفيديو جديد spécial الشركة تاع ارفيا. قلت نعطيكم فكرة، كاين اللي تبغي تخدم من دارها وكاين اللي راها باغية دير مشروع تاعها، دير دخل اضافي. كاين اللي ما عندهاش دخل وراها باغية تخدم دير مشروع تاعها. جيتكم بهذا المشروع تاع ارفيا. شوفوا معايا البنات، ما شاء الله les produits تاعهم في ال top. شوفوا معايا البنات، هذه تاعي، هذه انا راني ندير منها. شوفوا بجميع انواع، هذه تاع اليدين. شوفوا معايا البنات، شابه ما شاء الله وروعه، ريحتها top. و كيما نقولوا البونتاف للشرقي تاع اليدين وكاع روعه. هذه انا راني ندير منها البنات. كانوا يديا شوية شتو بالخدمة وكاع، والله شفت نتيجة بالك 3 jours قعدوا يديا يولوا روطب، روعه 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 ما شاء الله. المهم البنات، جيتكم بهذا الفيديو، كاين جميع انواع الكتالوج. ما راش عندي والله، كداته واحد الاخت باش تشوف بعدا les produits. وقلت ندير لكم هذا الفيديو غير بهادو les produits اللي راهم عندي هادو. والله هادي زعما هذا تاع مولاته ومازال ما داتهش، قلت ما بين تجيني قلت نصوره لكم. هذا صابون الوجه الجاف. شوفوا معايا البنات، الفكرة تاع هذه الشركة، اللي راها باغية تخدم وراها باغية تسجل، غادي نحط لكم رابط تاع الانستغرام في التعليق المثبت. سمعوني معايا، شوف غادي نحط لكم الرابط تاع في التعليق المثبت. اللي راها باغية تدخل للفريق، فريق ما شاء الله، راهم دايرين groupe في الماسنجر وكاع، فريق ما شاء الله يخدم بنيه طيبة، يوري لك الخدمة كاع كيما كانت يوريها لك. انا لو كان ما صبتش نتيجة على هاد الخدمة ما نقول لكمش عليها، وما نحوش نكبر الفريق تاع انايا، ما نحوش ندير sponsor وحدي وندير الفريق تاعي وحدي. المهم البنات، اللي راها باغية تخدم في هذه الشركة نقولها مرحبا بك حبيبتي، تقدي تراسليني في اي وقت، ندخلك ال groupe في اي وقت نسجلك. ولا راكي باغية تفهمي اكثر على هذه الشركة، مرحبا بك اختي، انا نفهم اختي. المهم البنات، اي استفسارات تلقاو الرابط الانستغرام في اول تعليق مثبت، واللي ما عندهاش انستغرام تكتب لي في التعليق ونقولها مرحبا بك، نعطيها الماسنجر. غير ما لقيتش كيفاش حطيت الرابط تاع الماسنجر في شحال من فيديو وما خدمليش الرابط، ما يدخلش. المهم البنات، اي استفسارات، اي حاجة باغيين تفهموها، اي حاجة تقدوا تراسلوني في الانستغرام ونعطيكم الماسنجر تاعي ومرحبا بكم. المهم على هاد les produits نقول لكم اقسم بالله العلي العظيم غير مجربين. انا بكري كنت زبونه، ما كنتش عضوة في الشركة، ما كنتش معاهم، بصح كنت زبونه وكنت ن commander على بنات. انايا كنت نشوف بنات اللي يخدموا في ارفيا، كانت عمي كانوا بزاف بنات يخدموا في ارفيا، كنت انا ن commander عليهم هاد les produits. commandيت شحال من حاجة حتى وليت انا نجيب صباحي وحدي. وحتى اللي ما باغياش كيما نقولوا تجيب على بنات وما باغياش تخدم، ما باغياش ديرها خدمة، قادرة ديريها ك cosmétique تجيبي عليه صوالحك، كو فاهمين. هما prix تاع الكاتالوج، كاين عندنا ال prix تاع الكاتالوج، بصح اللي بغات اي استفسارات على ال prix تراسلني في الخاص ونقول لاختي كاع شي كاين وندخلك لل groupe وتشوفي. des fois يطيحوا لنا des promotions، des fois التوصيل مجاني، des fois اصلا التوصيل ما كان والو. انا كنت ن commander على بزاف تاع les sites وكاع يوصلوا لي، حتى يوصل لي التوصيل حتى 95,000 لباب الدار. هادو اقسم بالله العالي العظيم غير نهار طلقوا لنا التوصيل مجاني commandيتهم بلا ما خلصت التوصيل. ونهار اللي تخلصي التوصيل يا ربي لا لحقاتك. حنايا ولاية تلمسان الى لحقت تلحق لك 45,000. الا خلصتي تخلصي 45,000 الباب الدار. عاد وكنت تخلصي للبيرو عاود ال prix كاع ينقص، و des fois حتى 10,000 وما تلحقلكش تاع التوصيل. وشو نقول لكم البنات، les produits ما نحكي لكمش. العطور تبغوا تجيبوا حتى كاين les testeurs. الخطرة الجاية ان شاء الله ندير لكم فيديو ونوري لكم الكاتالوج كاع واش فيه les produits وكاع واش فيه les prix. واللي حابة تسجل نقولها مرحبا بك حبيبه في اي وقت، راسليني. وإلا بغيتي اي استفسار نفهم اختي ونعطيك كاع واش كاين كاع. اذا ما سجلتيش au moins تدي فكرة على الشركة، انتي حطي commentaire، وكاع اذا ما سجلتيش تدي فكرة على الشركة وتدي فكرة باللي كاين هادو شركات معتمدة. شوفوا انا نقول لكم جربت هادي fond de teint البنات، جربت les produits تاعهم وانا وحده. شوفوا البنات كي درت ديري هذاك الكريم يديك يولو كيما تاع ال bébé، اقسم بالله العلي العظيم. جربت شحال من produit، ما جبتش غير هاد les produits بلا اللي داوهم. جبت بديل الزيت، جبت مزيل العرق، جبت شحال من حاجة، جبت هادوك les testeurs، جبت غير هادوك les testeurs تاع العطر، جبت تاع boy وجبت girl. واحد الريحة يا البنات كي تحلي هذاك ال bouchon تاعها تشمي واحد الريحة top. جبتهم وداوهم، اقسم عليا، اقسم لكم بالله العلي العظيم غير عجبتهم وقالوا لي الخطرة الجاية ان شاء الله جيبي لنا القرع normal كبار. جبت غير des testeurs صغار وداوهم، ما قعدت ليش حتى وحده، بالك نقول لك جبت 6 ولا 7 ما قعدت حتى وحده. وجبت بديل الزيت وجبت مزيل العرق ثاني ما قعدوليش راحوا. وهادو البنات هذا وهذا وراه كاين مولاتهم، اقسم بالله ما ماشي غير كيما نقولوا غادي نصورهم، بالك غدوه تديهم مولاتهم، déjà راها باغية تديهم. هادي تاني راها بمولاتها، والله اقسم بالله غدوه تاني راني ديتها لها، ما راهاش قعدت لي، تما راه كاع هم قاعدين لي هادو هادي. وقالت لي وحده خليها لي من بعد نديها عليك، قلت لها ما كاش مشكل اختي، الوقت اللي وجدوك دراهم ارواحي مرحبا بك. هادو بال prix تاع الكاتالوج كل وحده وسومتها. هذا صابون، هذا كون نقول لكم جبته ليا انايا وقلت ما نحلاش، مازال ما حليتهش، مازال ما درتش منه. وهذه جبتها للبيع كون نقول لكم كان خاصني كريم اليدين، كان عندي déjà واحد وما كانش عاجبني، هذا جبته. شو نقول لكم البنات، ما شاء الله حتى الجروحه يبلعهم، حتى يكونوا يديك مجرحين فيك هذاك اللي يجي لهنا، هذاك بونتف اللي يجي لهنايا، كل شيء يقلعه. المهم البنات اللي راها باغية تستفسر على هذه الشركة نقولها مرحبا بك اختي في اي وقت، تدي فكرة معانا، تدي حاجة نقولوا حتى الا ما اعتمدتيهاش كخدمة ديريها باش تجيبي غير صوالحك نتيا، غير اللي تستخدميهم نتيا، ونقط راهم يطلعوا لك وراكي تستفادي من هذه الشركة وتولي تتيا عضو في هذه الشركة. وكي تبغي تتسوقي وحدك بلا ما تجيب لك حتى وحده، وبلا ما وتربحي الفايدة تاعك وحدك، وتجيبي لاختك، تجيبي لامك، علاش لا، تجيبي لخالتك، تجيبي لعمتك، تستفادي من النقط وتستفادي من les produits تاعها. المهم البنات نقول لكم في الفيديو القادم ان شاء الله، مع روتين جديد ولا فيديو جديد ان شاء الله. وغدوه ان شاء الله باذن الله نجيب لكم الكاتالوج ونوري لكم كاع les produits ب les prix تاع الكاتالوج، واللي بغات تدي فكرة على ال prix exact نيشان تاع الجملة تدخل للخاص ونقول لاختي كاع كاين. المهم البنات مع السلامة في الفيديو القادم ان شاء الله مع فيديو جديد ان شاء الله، وعلاش لا، ومع السلامة وتهلاو في رواحكم البنات، وسلام.